تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. وإذا حاجتك بكونيكسيون إليميتي عليك باللايف بوكس. أورانج votre coach numérique. الشركة الفنلندية نوكيا ترجع من جديد بتابلت اندرويد. لو كوفونداتور متاع باي بال يطرح بمشروع لربط العالم بالانترنت. تسريبات على خصائص لسان بي 8 متاع هواوي. مساء الخير، مرحبا بكم على قناة الحوار التونسي في رونديفو جديد مع اي تيك واخر اخبار التكنولوجيا في تونس والعالم. معكم محمد علي السويسي. اليوم باش نبداو مع اورانج تونيزي. اورانج تونيزي اللي بعد ما قدمت لكم المده اللي فاتت الحكايه الاولى من حكايه افري وير وهي حكايه ياسمين، اليوم باش تحكي لكم على جنجون. شكون هو جنجون؟ جنجون هو كل جيك اللي ينجم يعيش من غير ما يفطر، ينجم يعيش من غير ما يرقد، لكن ما ينجمش يعيش من غير كونيكسيون 3G خاصه فيا لو فورفي 3G انتونس نتاع اورانج تونيزي. هات نشوفوا جنجون وش هي حكايته. جنجون، شنو هي الابلي اللي باش تخرجها اليوم؟ ابليكاسيون جو زايهم الكل بوها على خوه. تبعوا الارتيستو. على خاطر جنجون بالتكنولوجيا مغروم اختار أحسن ريزو 3G في تونس باش يتمتع بالفورفي كلي 3G انتونس. في كلي 3G هدية 10 جيجا اوكتي دو كونيكسيون كل شهر ومعاهم لي ليميتي في الليل. هذا الكل ب 25 دينار في الشهر. فوالا هكا تكونوا تعرفتوا على لي دو بيرسوناج ياسمين وجنجون وعرفتوا حكاياتهم، لكن فما زوز حكايات اخرين انتوما اللي باش تكتبوهم، حكايات لي دو بيرسوناج الاخرين ليلي وازو. اورانج تونيزي تقترح عليكم زاده انكم تكتبوا الحكايات، تحضروا على التورناج نتاع سبوت تي في وحتى تنجموا تربحوا الباك ايباد. المشاركه سهله ياسر عليكم على السيت www.حكايتeverywhere.com. بالمناسبة استغلوا الفرصة باش تشاركوا في الفورفي كلي 3G انتونس وتشاركوا في اللعبة هذيا. توا خلاتنا لوقاية تيك نيوز مع آخر أخبار التكنولوجيا في تونس والعالم، واللي باش نبداوها أكيد من نوكيا اللي عملت المفاجأة في أول الجمعة هذيا ورجعت من جديد. تيك نيوز. بعد بأشهر من إتمام صفقة بيع نوكيا لميكروسوفت، وبعد بأسابيع قليلة من قرار ميكروسوفت أنها تتخلى نهائيا على اسم نوكيا بالنسبة للسمارت فون أود جام متاعها وتعويضهم ميكروسوفت لوميا، نوكيا الشركة الفنلندية قررت أنها ترجع في السباق متاع لي تابلت السمارت فون في العالم. نوكيا كشفت في أول الجمعة هذه على التابلت N1، وهي تابلت كبرها 7.9 بوس مع ريزوليسيون 2048 x 1536 بيكسل. الان 1 تخدم بالاندرويد 5.0 لولي بوب وفيها ان بروسيسور انتل 64 بيتس كادونسي ا 2.7 جيجا هرتز، سومها باش يكون حوالي $249. نوكيا ان 1 باش تتصنع عند فوكسكون، المصنع المعروف بتركيبه للايفون وغيرهم من السمارت فون في العالم. اخبار تاكد انه نوكيا اشرفت على الديزاين وكل خاصيات التابلت نتاعها، والتركيب باش يقتصر على فوكسكون بالنسبه للان 1 مع امكانيه التعامل مع شركات اخرى بالنسبه للبرودوي اللي باش يخرجوا مع نوكيا في 2015. إيلون ماسك الكوفونداتور متاع باي بال والماركه متاع الفواتور الكتريك تسلا والشركه المختصه في الفضاء سبيس اكس ناوي انه يلانسي مشروع متاع اطلاق 700 ساتيليت لو كوست للفضاء، والهدف هو ربط العالم كله على الانترنت. جريدة وول ستريت جورنال اللي نقلت الخبر هذا قالت اللي إيلون ماسك باش يعمل شركة جديدة تصنع دي ساتيليت يوزنوا 114 كيلو، والإمكانية كبيرة ياسر انه فيسبوك وجوجل يعملوا الفينانسمون للمشروع هذا. تويتر ناوي انه يعطي الامكانيه للمستعملين نتاعو انهم يعاودوا يقراوا الهيستوريك كامل نتاع الريزو سوسيال من بدايته من 2006.
الايامات القريبه الجايه باش يتم اطلاق موتور دو ريشيرش خاص بتويتر يخليك تقرا اي تويت وتشوف اي هاشتاج. تويتر اليوم يعرف مئات المليارات من التويت يوميا واكثر من 264 مليون مستعمل. فيسبوك اطلق ابليكاسيون جديده اسمها فيسبوك جروبس. الابليكاسيون تمكنك من انك تعمل دي جروب دو ديسكوسيون بعد ما تختار اشخاص معينين ينجموا يكونوا اصحابك او عائلتك او زملائك في الخدمه. الابليكاسيون تمكنك زاده من البارتاج نتاع تصاور لي دوكيومون في وسط الجروب. من جهه اخرى اخبار تاكد اللي فيسبوك قاعد يتستي في ريزو سوسيال بروفيسيونيل باش يكون اون لينيو بصفه رسميه خلال الاشهر الجايه. لحد الان السيرفيس هذا اسمه فيسبوك ات ورك، والفيرسيون بروفيسيونيل نتاع فيسبوك بالطبيعه باش تكون في مواجهه مباشره مع دي ريزو سوسيو ابرزهم لينكدين. مايكروسوفت واوبرا امضوا اتفاقيه بمقتضاها لوبيرا موبايل ستور باش يولي هو ستور بار ديفو في السمارت فون العاديين نتاع مايكروسوفت والا اللي يخدموا بالسيمبيان والا نوكيا اكس ديفايسز. التغيير باش يصير من اول 2015 وهكا الناس اللي يستعملوا في تليفون اشا والا نوكيا اكس والا تليفون يخدم بسيمبيان باش يتعداو ديريكت للستور نتاع اوبرا. مايكروسوفت قالت على البلوج نتاعها وبطريقه مستفزه انه بالطريقه هذه المستعملين نتاع تليفونات نوكيا باش يواصلوا التحصل نتاع ابليكاسيونات والعاب ومحتوى من مصادر موثوق بها. بعد الارقام المفزعه نتاع الثلاثي الرابع من 2014 سامسونج باش تبدل الاستراتيجيه نتاعها بالنسبه للتليفون بورتابل نتاعها في 2015. حسب ما صرحوا مسؤولين من الشركه فانه سامسونج باش تنقص بين 25 و 30% من انتاج الهواتف في 2015. سامسونج عرف التراجع وصل له 15% في المبيعات نتاعها في التريمستر الثالث من 2014. الشركة الصينية هواوي تحضر في روحها للعام الجاي وخاصة مع الموعد مع السويس في لاس فيغاس. من المنتظر انه هواوي باش تكشف على لاسان بي 8 سمارت فون فار نتاعها في جانفي الجاي، وحسب التسريبات فانه هواوي اسان بي 8 باش يضرب اكران 5.2 بوس، ان اكران فول اتش دي باش يكون ان اكران 2.5 دي يعني ان اكران انكورفي كيف الاكران تاع الايفون 6 بلس والايفون 6 والجالكسي نوت 4. من المنتظر انه لاسان بي 8 يخدم زاده ببروسيسور اوكتا كور، ما فماش التفاصيل بالنسبه للخاصيات نتاعو. اي تيك بالنسبه لليوم وفات، شكرا لكم على حسن المتابعه. الرونديفو نتاعنا يتجدد على قناه الحوار التونسي نهار السبت في موعد جديد واخبار تكنولوجيه جديده. تحيات محمد علي السويسي، في الامان. اورانج تخليك ديما كونيكتي وتمتعك باحسن تغطيه واول ريزو 3 جي في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3 جي ولا مع الاصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائله الكل بالفلاي بوكس. واذا حاجتك بكونيكسيون إليميتي عليك باللايف بوكس. اورانج، votre coach numérique.